الله يا عالم بالحال، يا منزل الكهف والانفال، يلي عليك العبادة تسال وبمرك السحب تجريها. بنيت قافي على التوصيف، خلي كامل من التقصيف، شطر بثر شطر بالترصيف، وشرواك يفهم معانيها. وبين صح اللي يريد النصح، يسمع كلام النبي هالفصح، دقق معايا وركز وصح، ابيات شاعر يغنيها. اهل النقالات خليهم، واهل العزاوي وناصيهم، اطلب له القرب وشريهم، ربي من الجود معطيها. واهل النمايم لا تقربها، مع العلاقات خربها، عفوني يشيل مذهبها، والراس قفل اذانيها. وراعي الحكاوي وقال فلان عنه، تجنب قدر الامكان، خسران من طاوعه خسران عنك يسولف وتوحيها. والمجلس الشيء اللي تمره، امسح عن دروبه الجره، يجمعها داريس ومتره، ما جملت وجه راعيها. ولا شفت من يشتم اقرابه، اللي يحضروا عندها جنابه، حذراك لا تطرق ابوابه، والرجل سير خطويها. ولا جيت تبحث عن الخوه، لا تنخدع لعجبك ضوه، ابحث عن الرجل من جوه، ينبيك عن بكره تبيها. ولا تخاوي اللي نفض ريشه، متزوبر يمكنه كديشه، ما من ورا اشكالهم عيشه، والله عالم ماضيها. وقبل الصداقه تكونها، يا عنك لازم تبرهنها، فهمت ضريس موطنها، لا تكحل العين تعميها. ومن قدر بواجبك قدر، وراسك عن الناس لا يودر، وخلك على الطيب متصدر، والفايزه ترفع ايديها. وناسب عفيف ونظيف ظنون، اللي لهم بالشرف قانون، ربع على المرجله يسعون، متميزه في مباديها. والدين لا تقطع وصاله، استعصم بعروه حباله، والله مع العبد يسعى له، سبحانه الروح يحييها. وقبل النهايه وختم القاف، صلوا على كامل الاوصاف، محمد نبي الله المشرف، ازكى الصلاه وتحييها.